السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأخواتي أبنائي وبناتي متابعين قناة مذكرات روحاني، طيب الله أوقاتكم وأسعدكم أينما كنتم، وفتح علينا وعليكم فتوح العارفين، وجعلنا وإياكم من النافعين لأنفسنا ولغيرنا من الخلق. نبدأ حلقة اليوم كما تعودنا بالصلاة على سيدنا محمد وعلى آله الأطهار. حلقة اليوم تحت عنوان علاج السعال في الحال. وقد رأيت منافع لهذه العشبة عديدة، وإلى اليوم لا تمتنع أبدا ولا تنقطع عن منزلي تواجد هذه العشبة. هذه العشبة يا إخوان عجيبة الفعل، ليس في السعال فقط، وإنما في السعال المزمن، وكذلك الآلام العظام والغضروف وعرق النساء وغيره. وقد عالجتني في أسبوع، أخذت منها معلقة صغيرة وأخذتها لآلام العظام والغضروف وتعالجت منها في أسبوع، وفضل الله وحده، إنما هي سبب. لذلك أحب دائما أن أذكركم وأنصحكم بكثرة القراءات في الكتب والمخطوطات التي فيها هذا العلم، علم الخاصة والخواص والأعشاب. فإني والله وجدت في ما ينفر منه الشخص فيه نفع لغيره. ولو كان عندك كتاب عجائب المخلوقات وغرائب الموجودات للقزويني لرأيت منه العجب. من قرأ هذا الكتاب سيجد فيه النفع وغاية النفع في خواص الحيوانات، وكذلك البشر والطيور وحتى الأحجار، رأيت منها ما فيه النفع. وسأذكر لكم ما جربناه من هذه المخطوطات والكتب حتى تكون أجرا لنا. هذه النبتة يا إخوان أو هذه العشبة هي الحرمل، بذر الحرمل. تأخذ معلقة صغيرة من بذر الحرمل وتغليها في كوب ماء وتحليه بعسل نحل، ولو كان عسل السدر يكون أفضل نوع. وحينما تشربه يقف السعال في الحال. هذا أمر غاية العجب، في غاية العجب. السعال الذي يحير الأطباء ويظل أحيانا بالعشرة أيام وأكثر، والدواء وغيره لا ينفع، فهذه توقفه في نفس الوقت. والسعال المزمن الذي يحير الأطباء أيضا، لكن تغلي معلقة كبيرة وليست صغيرة ويشربها المريض 4 أيام. هي مرة واحدة في اليوم، بس تكون معلقة كبيرة وتغليها وتضع غطاء على الكوب لمدة 5 دقائق أو 10 دقائق، وبعدها تشربه، لأن فيها زيت طيار وهو الذي يعمل هذا العلاج. طيب الأطفال بقى ممنوع أقل من 8 أعوام، وكذلك الحوامل، فإنه يضر الجنين. وفيه مادة سمية في الحرمل إن تعدت
عن شهر فإنها تسبب تلفا في الكبد. هناك محاذير في الأعشاب، يعني لمن كان ممارسا في هذا العلم أو كان ملقن من عطار أو شيخ فاهم هذا الأمور، يعني هذه الأمور حتى لا يخلط الأعشاب وتسبب مضاعفات أو تسمم بالكبد أو الجسد، يجب عليه أن يأخذ العلم من مصدره. ومن كان يعاني من آلام العظام أو الغضروف يشربها 7 أيام ولا يكسر، من 7 أيام إلى 15 يوم، لا يكسر، ما يكترش على 15 يوم. فهذه فيها النفع، والنفع هو الله، فهو من خلق هذه النبتة وجعلها سببا في الشفاء، وما نحن إلا ناقلي علم وباحثين، وما جربناه ننقله لكم بدون إبهام أو تضليل حتى تصل إليكم وتنفعكم وتنفع غيركم. وهذا هو مرادنا، والله أعلم بالنوايا. إن كان غرضنا الدنيا فإنها زائلة، وإن كان غرضنا الثواب والأجر فربك هو المطلع والشاهد على كل قلب. وختاما نستودعكم الله الذي لا تضيع عنده الودائع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.